لك الله يا وطني، لك الله، لك الله يا وطني، لك الله. واش نتوما كيسحاب لكم هاد الناس اللي واقفين ودايرين الاحتجاجات ودايرين المظاهرات انهم خونه وما كيبغوش البلاد ديالهم؟ لا، العكس ديال هادشي. هاد الناس كيبغوا الوطن ديالهم اكثر منكم نتوما ب100,000 درجه. علاش؟ كون ما كانوش كيبغوا الوطن ديالهم راه ما غينوضوش يهضروا، راه غتلقاوهم دايرين شي حوايج اخرين وغيزيدوا يقلبوا على روسهم في بلايص اخرين. هادو كيبغوا الوطن ديالهم. قال لك كاس العالم، قال لي اش المزوق؟ المزوق من برا، اش اخبارك من الداخل؟ اش اخبارك من الداخل؟ كحل الظلمه. الناس كتخرج كطالب بالحقوق ديالها وانتم كتضربوا فيها، كتضربوا في البهايم. شي حشومه وعيب، شي ما كيبغي لا ربي العبد. حسوا بهاد الدراويش وحقوا لهم المتطلبات ديالهم، ما طلبوش شي حاجة اخرى، طالبين غير الصحة والتعليم وفرصه العمل. باغي بنادم يخدم باش يقدر يحاول يلقى باش يعيش. انت علاش راه ما بقى بنادم لاقى باش يعيش، وما بقى لاقى باش يداوي، وما بقى لاقى باش يقرا. نتوما المدارس ديال الدولة فلستوهم باش يخدموا ديال ال privé، السبيطارات همشتوهم باش يخدموا ديال ال privé. اي حاجة كيستافد منها المواطن همشتوها باش تخدم ديال ال privé. بغينا غنفهمو واش هاد الناس طالبوا بشي حاجة اخرى من غير الحقوق ديالهم؟ ما طالبوا بشي حاجه، طالبوا غير الحقوق ديالهم والمتطلبات ديالهم خاصها تتحقق. ونزيدكم واحد الحاجه، هاد الجيل ديال زاد ماشي هو الجيل ديال التسعينات اللي كان عندكم كنتو كضربوا كيتخلع كيمشي كيدخل وكيخاف من الناس. لا، هذا واخا تستعمل مع ما عرفتش شنو، يعني صافي هذيك حاجة بغيناكم توفروا علينا غتوفروا علينا. علاش؟ حنا ما طالبين شي حاجة وكنبغيو الوطن ديالنا اكثر منكم. وتحية نضالية للجيل زاد. انا وأعوذ بالله من قلت انا راه في صفكم. وبغينا نهضروا على دوك الممثلين ودوك المغنيين ودوك المؤثرين. علاش زعما ما نضتوش هضرتو وما درتوش شي ردة الفعل، ما خرجتوش شي فيديو ولا في شي لعيبة هضرتو، بديتو كتحطو في ستوريات 24 ساعة؟ اش كيسحاب لكم؟ صورتو شي فيلم وتحطو فيه، ولا غنيتو شي disque تحطو فيه اعلان لينا؟ صافي كلشي تورق وكلشي بان. نتوما كتسناو غير في السهرات وفي هذوك القاعات السينمائية، أعوذ بالله، باش تاخدو ال ticket ال VIP في السهرات، تاخدو ال ticket ال VIP. نتوما كتقلبوا غير على المصلحة ديالكم، ما كيهموكمش ولاد الشعب اللي كيطالبوا بشي حاجة اللي نتوما اصلا الا تحققت غتستافدوا منها. علاش نتوما واش ماشي مغاربة ولا خايفين ما يبقاوش يعيطوا عليكم السهرات وما يبقاوش يعيطوا عليكم المسلسلات وما يبقاوش يعيطوا عليكم السينما؟ نتوما خوانه، نتوما غدارين، تورقتوا. علاش نايدين ولاد الشعب كيهضروا وكيهضروا على شي حاجة اللي واقعية وماشي شي حاجة خايبة؟ خاصكم تكونوا واقفين اصلا نتوما في صف. الا ما خرجتوش برا خاصكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالكم وتضامنوا مع هاد الشباب، هاد الجيل زاد، انه نايض يهضر على شي حاجة اللي كتهمكم نتوما، ما نايضش كيهضر على شي حاجة خاوية. وهو هاد الجيل زاد يعني ما كيعرفش شي حاجة سميتها الخوف، وما كيهضرش على شي حاجة اللي كتخالف القانون، انه دايرين مظاهرات سلمية. وبغيت نقول واحد الحاجه، تحياتي لكم الناس فاس اللي خويتو بهاد الناس، كاع المدن وقفوا وداروا اليد في اليد باش انه يتحققوا لهم هاد المتطلبات ديالهم. وانتم سبحان الله العظيم بقيتو ناعسين. كيقول لك فاس حاكم العالم، اويلي اويلي، باش الله اعلم. ها هي غير وقفه احتجاجية سلمية، ما قدرتوش تخرجوا للشارع وتوقفوا وتضامنوا مع هاد الناس. باش شنو؟ كاين شي حاجة من غير هادشي؟ نتوما فاس خوانه، فاس خوانه. علاش كاع المدن؟ خرجوا وهضروا وكيطالبوا بالحقوق ديالهم، واللي شي حاجة عادية بالنسبة ليا انا. وانتوما بقيتو اللي في الخدمة خدام، اللي في الدار، يعني حتى شي واحد ما خرج ووقف. خرجت واحد الفئة قليله، ولكن ما لقاتش الناس مجموعة في البلاصة اللي اتفقوا عليها. صافي، مساكن مشاو رجعوا. ومني قلت فاس خونه، ماشي قلت كلشي، غير واحد الفئه، حيت خرج شي وحدين قلال، ولكن ما لقاوش دوك الناس اللي غاديين يعاونوهم. صافي، ورجعوا بحالهم. علاش درتو بحال هاد الحركه، هاد ردة الفعل؟ علاش؟ واش كاينه شي حاجه؟ واش هاد الناس اللي كياكلوا في العصا ما بقاوش فيكم؟ قلوبكم قاصحه، ما فيكمش الرحمه، ما فيكمش المحنه. هاد الناس اللي سياكلوا في العصا بسبابنا، بسبابكم. علاش كيهضروا شي حاجة اللي كضركم حتى نتوما وما قدرتوش تخرجوا؟ وغنقول اخر كلمة وغادي نقطع الفيديو. انا كنتضامن مع الجيل زاد، وسيرو راه والله تا غادي ناخذ الحق ديالنا قد هنا قد عند الله سبحانه وتعالى، ما غنضيعوش. يكون خير ان شاء الله.